Okay. واحد بناخذ ماسورة نحطها هون، يعني بناخذ خيط بنضمه هون، بعدين بناخده بنلفه على الماسورة، بعدين هذا الخيط الزيادة نقصه ندفشه لورا، بعدين نشغل الماكينة.